السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا اخواتي الحلوين؟ يا رب دايما تكونوا بخير. النهارده جاي اتكلم معاكم كده في حاجة مفيدة لينا كلنا ان شاء الله بإذن الله. الله المستعان. والله فكرة جميلة جات لي قوي، قلت ان انا اطلع عدة افكار. اطلع طبعا اقولها لاخواتي حبايب قلبي ان شاء الله تستفيدوا منها. صلي على النبي الاول عليه افضل الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله عدد كمال الله وكمال كل كماله. حبيبي يا رسول الله. بص يا حبايب قلبي، انا طبعا ما بحبش الكلام الكتير بقى والمقدمات واقعد بقى اشرح واقول مقدمه والكلام ده، ماليش في المواضيع دي. انا هقول لكم على الافكار اللي جت في دماغي بالنسبه للستات الجميله اللي عايزه تزود من دخلها. مش حبايبي؟ بصوا، دلوقتي ست البيت، لو انت قاعده في البيت وما عندكيش شغل خارجي وبتطلعي تشتغلي وموظفه مثلا وامراه عامله وكده اهوت، اكيد انت في البيت منظمه وقتك، منظمه طبعا زي ما قلنا الروتينات بتاعتنا وازاي نرتب بيتنا وازاي بيتنا دايما يبقى نضيف علشان ما ياخدش مننا مجهود، لان احنا قلنا لما بنخصص ترتيب بيتنا على طول ننظف بيتنا اول باول، ما بتضطريش ان انت تتعبي في تنظيف العميق والحاجات دي، وقلنا خطط كتير قوي للموضوع ده. فانا هتكلم معاكم النهارده بالنسبه للناس الجميله اللي بتطلع تقول افكار علشان زياده الدخل والحاجات دي، بس احنا عايزين حاجات واقعيه. يعني انا عايزه ازود دخل البيت بتاعي، او اعمل مشروع صغنطط كده هو اساعد بيه زوجي مثلا، ادخل منه دخل. دي حاجه في يعني في ايدينا كلنا ان احنا نقدر نعملها، ولكن اللي هيتحكم في الموضوع دوت هو الفكره والتنفيذ. مش عايزه اي واحده يا جماعه تقبل على ان هي تعمل فكره وتتسرع بدون ما تعمل لها دراسه جدوى وتشوف ان هي لما تعمل الفكره دي او المشروع ده فعلا هيدخل لها دخل كويس، ولا هتبذل مجهود وتصرف فلوس والاخر تقعد تعيط على اللبن المسكوب. احنا ما بنحبش كده. قبل ما نعمل اي فكره بنفكر لها وندرسها ونشوف احنا نقدر ننفذها ولا لا، مقدرتنا الماليه تقدر تنفذ الموضوع ده ولا لا. ما هو مش اي ست بيت هتعمل مشروع من لا شيء، لازم يبقى معاكي مبلغ تدخلي بيه المشروع دوت. مش زي بقى ما اللي بيقول لك لا تروحي ما اعرفش السوق تفصلي في ايه عشان توفري جنيه، لا ما اعرفش اعملي بربع كيلو لحمه اكله تقضيكي اسبوع. لا ما بحبش الكلام ده بجد. ماشي، لازم نبقى واقعيين في كلامنا، ولما نقول فكرة تبقى فكرة فيها مصداقية علشان نستفيد منها. يعني أول حاجة أنت لازم لما تعملي مشروع تزودي بيه دخلك في البيت تكوني مكونة مبلغ. أنا قلت لكم قبل كده يا جماعة لما احنا بنحوش في فلوس في البيت بيبقى ليكي حصالة، وأنا قلت لكم الموضوع ده قبل كده. بتبقى الحصاله بتاعتك دي بتحوشي فيها، وقلت لك بلاش تخشي جمعيات. شوفي الجمعيه دي اللي هتخشيها ب1000 ولا ب2000، شيليهم ال2000 دول عندك في البيت. في خلال سنه هتكوني 12000 جنيه. لو انت عايزه تعملي بقى مشروع وعايزه تبداي وتدخلي لنفسك دخل، اعملي مع نفسك جمعيه. اول حاجه لازم نبدا صح وكوني منها مبلغ. ال 12000 جنيه دول تخليهم معاكي. شوفي انت عندك مهارات في ايه. عندك مهارات في التفصيل، حلو، ال 12000 دول معاكي. لو ما عندكيش مكنه تنزلي تشتري لك مكنه جميله كده اهوت ب1000 جنيه ولا حاجه. مش لازم بقى مكن من الغالي قوي والحاجات دي، ده بدايه. تمام. وتشوفي لو انت بتحبي التفصيل بلاش تبداي في الخياطه، شوفي شغل الملايات. الملايات اللي هي القطن الحلوه. الملايات القطن دي غالية جدا يا جماعة. يعني ملاية سرير أطفال 120 بتعدي ال 1200 جنيه لو اشتريتيها جاهزة. شوفي مكان لسوق جميل، سوق الأزهر حلو في كل القماشات. لو رحتي هتدوري على القماشات القطن الجميلة بتاعة المفروشات وتشتري لك مثلا توب أو توبين لونين. ده البداية، عشان برضو ما تقوليش ان انت اشتغلتي وشغلك جه على الفاضي. هاتيلك توبين وروحي جايه مفصله
ملايات على قد السراير الاطفال. ابدأي الاول بسراير الاطفال، واعملي لك برضو 6 مثلا لسراير السراير الكبيره، وفصليهم وهاتي اكياس بقى وكيسيهم واعملي لك اسم كده جميل، يمكن بعد كده في المستقبل يبقى براند. وشوفي تسوقيهم ازاي. التسويق دلوقتي يا جماعه ما بقاش مشكله، التسويق بقى اونلاين جميل جدا. اعملي لك صفحه على الفيسبوك واعملي لها اعلان ترويجي، مش بيبقى غالي، بيبقى الاعلان دوت يوم او 2 خلص، جدديه وانشري ليكي رقم تليفون وقولي مثلا التوصيل اونلاين، وشوفي ربنا ان شاء الله يكرمك. مشيت اللعبة هتدخلي بقى حاجات تانية بتفصلي، بتعرفي تحبي التفصيل، بلوزات بناتي جميلة برضو صيفي، عبايات، اسدالات. المشاريع دي جميلة قوي يا جماعة، وبتدخل دخل حلو قوي، ومكسبها جميل، مكسبها رائع. وانت بالطريقة دي هتبقي دخلتي دخل ليكي للبيت، وحافظتي على فلوسك، وبعد كده هتنطلقي وربنا يفتح عليكي. دي حاجة من الحاجات. ما بتعرفيش تفصلي، بتعرفي تشتغلي هاند ميد، اشتغلي شنط، اشتغلي بلوزات كروشيه، بلوريهات كروشيه، واعملي لك برضو نفس التسويق. الصفحة اللي على الفيسبوك اونلاين، تليفونك موجود، اعلان ترويجي، وتبدأ التليفونات تيجيلك. ده مشاريع يا جماعة مكاسبها 200%. والله العظيم اسألوني، انا جربت وعملت المشاريع دي. المشاريع دي جميلة قوي قوي قوي، لولا ان انا طبعا تعبت، وانتوا عارفين ان انا ظروفي المرضيه فهي اللي خلتني مش قادره، يعني ممكن شغاله على بسيط، لان قعده المكنه طبعا بتتعب لي ظهري وانا عندي انزلاق غضروفي. بس والله العظيم يا جماعه المشاريع دي جميله قوي قوي. فانا حبيت انقل لكم خبرتي وتجربتي في الحياه لاي ست بيت جميله عندها الهوايات الحلوه دي. استغلي هوايتك، خلي هوايتك تبقى هوايه مثمرة، بدل ما بتشتغلي كده هوت وما بتستفيديش، وانت قاعدة في البيت هتخصصي وقت كده وفراغك وهتنتجي الحاجات دي بمنتهى السهولة. دي حاجة من الحاجات. يعني عندك كده تفصلي ملايات، عندك تشتغلي كروشيه وتشتغلي شنط، تشتغلي مثلا اللي هي هدوم الأطفال جميلة، بلوريهات، الحاجات البسيطة دي، بورتيفيهات، بوك كده بتاع فكة، الحاجات الجميلة دي برضو، وتنوهي عنها وتعملي لها برضو إعلانات. دي من الحاجات يا جماعة، من المشاريع الصغيرة اللي ممكن تفيدك في بيتك وتدخلك دخل. في مشروع ثالث انا حبيت اقول لكم على الثلاثه دول النهارده، وهو عمل الاكل. لو انت برضو شطوره في الاكل ونفسك حلو والناس كلها بتشيد بكده، استغلي الموضوع ده. وبرضو نفس التسويق، اعملي برضو اعلان على الفيسبوك، اعملي لك صفحه وانشري فيها مأكولاتك وتليفونك، وقولي التوصيل لحد البيت. على طول بأمر الله ربنا هيفتح لكم ان شاء الله ابواب الرزق. ومفيش واحده تقول طب وانا ايش ضمني، طب وانا ايش عرفني اعمل الحاجه وما تتباعش، اعمل الاكل وما تقولوش كده. توكلوا على الله حق التوكل، خلوا اعقدوا النيه ان انتوا ان شاء الله ربنا هيفرجها عليكم، وبالتالي تبقي افدتي نفسك وافدتي بيتك واستغليتي وقت فراغك. وفي الوقت ده احنا مش عايزين اصحاب، احنا اصحاب نفسنا، بنسعد نفسنا، بننتج لنفسنا، بنستثمر لنفسنا. ودي كانت ال3 مشاريع الحقيقية اللي انت ممكن تنتجي منها وتطلعي فلوس لنفسك ولبيتك ولحياتك. حبيت النهاردة ان انا اوصلهم لكم، وكل واحدة تدور في نفسها وتشوف ايه الحاجة اللي هي ماهرة فيها وتقدر تطلع منها فلوس. وابدأوا يا بنات، ابدأوا يا ستات، اشتغلوا ونموا من نفسكم، وخلوا وجودكم وحياتكم مثمرة بالعمل. الإنتاج جميل والعمل جميل والمكسب أجمل وأجمل. ربنا يا رب يسعدكم وينور بصيرتكم ويدلكم دايما على الطريق الصح. أتمنى تكون ال3 مشاريع الحلوة دي عجبتكم النهارده. تنسونيش من فضل دعائكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. يلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.